ذني جبت اثنين لهمان، لان عندي متابعين يحبون اللهمان. هو اللهمان شكله حلو طبعا، وللعلم البيض مالته يفقس يعني، بس انا ما كركي يعني ما يطلع دجاج عرب، يطلع مضرب. والمضرب شنو هذا؟ ما يكرك على الدجاج، ما يكرك على البيض. يلا خلي اقطع، ها خلي اقطع، اطلع لكم كتاكيت تشوفوهن، نظف مكانهن. ماشي حياتي، ماشي عيني. يلا شباب، هاي طلعناهن، تشوفون طلعتهن قبل هسه، قبل راحن هناك. وين راحن؟ قبل هناك للزميل. هواي يسألوني، قالوا يعني يتعاركن ذني اذا ظلن سوا. شباب، هي مو شغله تعارك، الكتاكيت متعلمات، يا هي تجي يروحن يمها، ماشي، يعني ما عندهن هاي ام وذيك ام، اثنيناتهن يروحن لهن. بس تبقى الكبار عيني، وحده مسيطره، وحده تاخذ مكان والثانيه توخر، يعني ما تبقى يمها وما تتعارك وياها على الجهال، يعني هي تروح ويجون وراها الكتاكيت. هسه شوف، هسه هاي واحدة، شوف هنا خاتله كتاكيت يمها، هاي هنا وحدها كتاكيت يمها، ماشي. خلنا نصور لكم مكانها، يعني مال يومين وسخ كارثه. وهم مي ومقعاته، شوفوهن، هاي باعوا. وهذا مكان، والله هذا شويه اشبه، بس هذا حيل موسخته لان هوايه جاي عبران اللي جاي، فخليني انظفهن وارجع لكم. شباب، كنت انظف مكانهن، فعافني الزميج، فجنا احتلن الساحه وحدها، لا ديك يوصل ولا دجاجه، الساحه بس الهن. لمايات هسه الساحه بس الهن، اللي يتقرب ينكتل. شوف ذنيته مو قلبا الصينيه هناك، فاكو بقى ما لميته، فعبرا على البيت، عبرا على البيت اللي جوا قامن ياكلون جي. شباب، هذا الدجاج تذكرون اللي هنا اللي كان يعزل البيت كله من الهواء وقع، فلازم شنو ارجع اسويه من جديد. هذا السياج كان يمنعهم حتى ما يعبر اللي غاد. هاي هي الحمد لله، لقيتها واقع على البيت من الهواء، وانا داقه بسامير وهاي ضاربه برغي وتشوي ووقع. هاي الحمد لله، لازم ارجع ارتبه من جديد. صار عصف قوي ووقع. فيلا هسه خلي اذب لهن اكل وش اسمه، نظفته مكانهن، اذب لهن اكل ماشي. والمي طلعت المطارات ترس المي على مود النوب يطبن، وهني شلون نقلب بالطبه وبالطلعه، قوه اطلعهن وقوه اطببهن صراحه. شو تسوي؟ اكو بيهم قالوا اعزلي الامهات، خلي بس الكتاكيت. شباب، يعني امهن 21 يوم كاركه عليهن، اجاني قبل اشيلها، فخلي يصير عمرهن 20 يوم، هي 21 يوم على الاقل يصير تعادل، ها ماشي؟ يصير تعادل، من تفقس فيوضه انا ذين راح اشيلهن اوخرن، اتفقنا؟ شو وقت ما انزل فيديو اقول لكم يابا بيوضه فقست، انتم شو تجون؟ يابا تقولوا نشوف كتب ما حد يوصل. من يشوفون انا عزلت بيوضه قلت لكم فقست، تجون تقولون يا ابا عزلي يمه هذا بقى بس الكتاكيت. ورد الباقي اللي راح اكركها ماشي. يلا خلي اقطع، ادري بيكم تتونسون على الكتاكيت. خلي اقطع ماشي، واعطيهن اكل واذبهن معالف، ارجع لكم اياهن بالاقفاص. والكبار هم اعطيهن اكل لان الدنيا راح تظلم، واذا ظلمت الدنيا بعد ما ياكلين. يلا شباب، هاي جبت لنا عشاهن ماشي. ذن اعطيتهن اكل هنا مخبوط بروتين، وهاي هنا بس خاله، وهاي هنا بس بروتين. يلا وين لاقات هيك الدلال؟ وين لاقات؟ عيني يلا بالعافيه، شبعا شبعا. يلا انت شدك جاي هنا، روح يم امك امشي. وين لاقات هيك دلال؟ بس بروتين هذا. الف عافيه. هاي هنا المخبوط، وذيك بس خاله، ومين ما يعجبني خليه ياكل. عبر كيف طلع هو مرته اول تالي يخاف ما يطلع جبان. ذيك البزونة. ها شردين فريخ؟ تردين فريخ؟ يلا يلا الف عافية. يلا هسه خلي ياكلن يكملن، انه بطبخهن. هاي القونية مال خالة خلصت، اجيب الهن. انه هسه ما شافن خالة، لو شافتها يروح عليها، صار هواي ما ماكلات من خالة، هن يموتن عليها. بس شباب انا عندي البروتين ما ياكلن، مشكلة البروتين اذا بالهنا ما ياكلن. يعني شوف هسه هاي مخبوط هوسة علي، ريشها بالله هي وكتاكيتها ما حد يوصل لها، بس بروتين ما ياكلني، خبلني. وهاي الاقفاص نظفتها، باعوا شوفوا منها بينات نظيفات، بس هاي وسخة انظفها هم. ماشي يلا شباب هاي اعطيتهن عشاهن. ماشي بروتين مرحلة أولى، هن ما اعطيتهن هواي على مود ياكلن، ما اشوف هن اصلا شبعانات، بس انا ما صعدتهن بعد يعني من هنا للصبح، فاعطيتهن ولقيت لهن يا زايد على مود كله ياكلن. ماشي اعطيتها اياها العجوز، وطيت ممتاز وجهالها، بعدين ما صارت لهم ممتاز عليك، هسه راح يكملون عليها. هن شبعانات، انا ما اخليهن جوعانات ابد، كل ساعه اجيبهن، بس هسه لين بعد ما راح اصعد. ماشي لا تنسونا بالاشتراك وال like. ماشي عيني لهنا ينتهي الفيديو لهذا اليوم، نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. يلا ذوكم نظرة للعجوز اخر شي. يلا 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 العجوز وهذا البنزرقي ابنها. يلا لهنا ينتهي الفيديو، نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله.